الجنيه المصري ارتفع أمام الدولار الأمريكي ليصل إلى 52 جنيه و76 قرش في البنك المركزي المصري. أهلا بكم في قناتكم المتخصصة بنتكلم فيها عن أسعار العملات أول بأول. واصل سعر الدولار النهاردة تراجعه قدام الجنيه المصري، وده خلال منتصف التعاملات في عدد من البنوك العاملة في السوق المصري. في البنك المركزي المصري سجل الدولار 52 جنيه و62 قرش للشراء، 52 جنيه و76 قرش للبيع. في البنك الأهلي المصري سجل الدولار 52 جنيه و51 قرش للشراء، 52 جنيه و61 قرش للبيع. في بنك مصر سجل الدولار 52 جنيه و52 قرش للشراء، 52 جنيه و61 قرش للبيع. أما في بنك الإسكندرية فسجل الدولار 52 جنيه و48 قرش للشراء، 52 جنيه و58 قرش للبيع. وأخيرا في بنك قناة السويس سجل الدولار 52 جنيه و55 قرش للشراء، 52 جنيه و65 قرش للبيع. التراجع الحالي في سعر الدولار بيعتبر استمرار لحالة الهبوط التدريجي اللي بدأت تظهر خلال الأيام الأخيرة، وبرغم من الانخفاض لسه السوق في حالة ترقب، خصوصا مع ارتباط حركة الدولار بعوامل عالمية. لو حابب تتابع أسعار الدولار لحظة متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. مع السلامة.